شو صرقت؟ توني داخل. يا الحرامي، افتح الشنطة خليني اشوف. شوف، بعدني ما سرقت يعني، وهذا توني داخل fresh. fresh fresh. وين الاغراض اللي في الثلاجة؟ انا كنت شاري قبل لا اسافر فواكه، خضار وشغلات يعني تنكل. ما قربت صوب الثلاجه، ما قربت. تترس لي الثلاجة الحين ولا والله ما تطلع من الباب. نروح السوق بشتري لك. ليش نروح السوق؟ طلبات مارت، تطلب نعبي الثلاجة وروح عادي. اتوقع اني ما قصرت وياك. لا، الصراحة كثر الله خيرك. تسمح لي اروح؟ انت سبحت في حمامي؟ ما دخلت حمامكم. خلصت الشامبو والصابون؟ تدخل الحين طلبات مارت تطلب لي بس. واخيرا بنسبح بشامبو. سرق اثاث بيتنا بعد؟ اخوي، انت تباني اشتري لك كل شيء؟ سولف وياك، افتح لك الباب الحين بس ها، انا مسافر الاسبوع الجاي، تعال زورني واسرقني. مستحيل. بعد لي ثلاثة، اذا شفتك هني ببلغ. واحد، اثنين، ثلاثة. بخلي لك الباب مفتوح ها.